إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس جيريسون كونت جيميل. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نكريو لا بغينا نقولوا ان ريغل اوتوماتيك ولا ان فلتر. دونك لا ريغل اوتوماتيك ولا فلتر تصلحوا لنا الا كانوا عندنا مثلا دي ميساج في لا بواط د ريسبسيون ولا دي ميساج تيجيونا وتنبغيو نكريو لهم واحد لو فلتر. احنا نشوفوا لو رول ديال هذا الفلتر. دونك غادي نجيو لهنا اول شيء باغ اكزومبل غادي نشوفوا هاد لي كريتير اللي كنا ديجا شفناهم في لا ريشيرش ديال ان ميساج. غادي نجيو باغ اكزومبل غنكريو ان فلتر. اول حاجه خصنا ندخلو لي كريتير باش نكريو الفلتر. مثلا بحال قبيله غادي نشوفوا مثلا لي ميساج اللي فيهم كونتيتي باغ اكزومبل كونتيتي. دونك هاد الميساج اللي فيه كونتيتي غادي نديرو لو ريشيرشي. دونك احنا لقينا ان سول ميساج هنايا. غادي نرجعو عندنا لهاد لا فينيتر وغادي نديرو هنايا نشوفوا هاد لي ميساج كي كونتيان لي مو كونتيتي اون فا كريي لهم واحد الفلتر. دونك هاد الفلتر تيعطينا بزاف ديال لي بوسيبيليتي. دونك اول حاجه يمكن ليا مثلا هاد الميساج كاع اللي تيكون فيهم باغ اكزومبل كونتيتي ندير لهم نو با افيشي دون لا بواط دو ريسبسيون، يعني تارشيفاو اوتوماتيكمون ولا يتماركاو كوم لو، ولا ندير لهم لاكتيفاسيون ديال لو سويفي، ولا نابليكي لهم باغ اكزومبل واحد لو ليبيلي. باغ اكزومبل دابا مثلا هذا ممكن ابليكي ليبيلي ترافاي. دونك اون فوا غادي يجي عندي ان ميساج اوتوماتيكمون يتابليكا ليه هاد ليبيلي ترافاي. ولا ندير لهم ترانسفيري فير اون اوتر ادريس ايميل، ولا ندير لهم اوتوماتيكمون سوبريمي، ولا ندير لهم نو جامي انفويي دون لو دوسيي سبام، ولا ندير لهم انفويي لو موديل. باغ اكزومبل الا كنت عندي ان ريبونس اوتوماتيك غير يشوف ليا مثلا باغ اكزومبل لوبجي ديال شي حاجه ديجا عندي ليها اون ريبونس اوتوماتيك، ممكن ندير لهم انفويي لو موديل. مثلا ديجا لو موديل اللي كنا كرينا في الدرس السابق مثلا لو بلان داكسي، ممكن باغ اكزومبل نصيفط لهم هذا لو موديل هذا. ولا ديجا ممكن نديرو لهم توجور ماركي كوم امبورطون نو جامي ماركي كوم امبورطون، ولا اسوسيي على كاتيجوري. مثلا ندخلهم في كاتيجوري باغ اكزومبل بروموسيون ريزو سوسيو نوتيفيكاسيون اكسيتيرا. باغ اكزومبل ممكن ندخلهم في الكاتيجوري باغ اكزومبل بروموسيون. ونشوفوا هنا غنلقاو بانه قالنا بان واش فوليفو ابليكي ايغالمون سو فيلتر اون conversation correspondante déjà اللي كاينه واجده. دونك غادي نديرو لها اوكي وغادي نديرو كريي ان فلتر. دونك هنايا غادي نجيو نشوفوا باغ اكزومبل هنايا الفلتر ديال قبيله هذا الترافاي غادي نلقاو فيه هذا الميساج هذا اللي قلنا فيه اللي فيه اللي بلي كونتيتي. دونك من بعد الا بغينا باغ اكزومبل نموديفيو ولا نسوبريميو هاد الفلتر غادي نمشيو نيشان البارامتر. دونك بارامتر هنا غادي نديرو فوار تو لي بارامتر وغادي نجيو غادي نقلبو هنا على فلتر هي ادريس بلوكي. دونك هنايا ها هو الفلتر عندنا كونتيتي، ممكن باغ اكزومبل نديرو له موديفيي باغ اكزومبل ولا نديرو له سوبريمي كاريمون. دونك الا بغيت نسوبريمي هاد الفلتر غادي نكليكي على سوبريمي وندير له اوكي. وشكرا، هذا هو الدرس ديال اليوم والى اللقاء في الدرس القادم.